المدير الجهوي لمجموعة كازا تكنيك. كيف ما كتعرفوا اليوم كانت الانطلاقة الرسمية لصفقه تدبير المفوض الاقليم الحسيمه تحت اشراف السيد العامل صاحب جلاله الاقليم، السيد رئيس مجموع الجماعات الكورغيس، السيد رئيس المدير العام لشركة كازا تكنيك، السادة رجال السلطة، السادة ممثلو المصاريف الخارجية وكذا الشان المحلي. وهذا القطاع له مهمة باش يترجم على ارض الواقع. كيف كنعرفوا ان الصفقة هذه كانت 27 مليون درهم والجانب الاستثماري بلغ 30 مليون درهم. باش كان كيعكس normalement الوعي التام في الاستراتيجية اللي من خلالها حاولنا ما امكن نحافظوا على هذا النادي ونسعاو نبذلوا مجهود كبير باش نحاولوا ما امكن نحتفظوا بالتنميه. واش اليوم غادي تكون الانطلاقة الرسمية ديال هذه الشركة ولا كيتم يعني تجديد الاسطول ولا تعزيز الاسطول؟ شنو بالضبط دار اليوم؟ normalement اللي دار اليوم هو انه دائما في البداية ديال كل عقد كيكون عندنا واحد الفترة ديال 6 اشهر. هاد 6 اشهر هذه اللي كنحاولوا ما امكن كتكون فترة انتقالية اللي ممكن خلالها كنحاولوا ما امكن اننا كنجيبوا normalement l'investissement اللي هو جديد. شوفت اللي طرا اليوم، وكيف ما كتعرفوا دابا تقريبا كانت عندنا 21 حافلة، خمسة ديال السيارات وسبعة ديال الدراجات. كان مدعومين بالخاصيه ديال اورو 6، كيف ما كتعرفوا انها اللي كتكون كتقلل من الانبعاثات ديال الغازات الدفيئه. وهذا الشيء كان كنحاولوا. فيما يخص العنصر البشري، فإن الصفقة هذه تضم 149 عامل اللي غادي يكونوا مدعمين ب 50 عامل موسمي باش نحاولوا ما امكن ان نضمنوا النجاعه ديال التدخلات اليومية ديالنا. هذه من جهة. من جهة اخرى، الاتفاقية اللي برمناها من اجل المعالجة ديال النفايات او الروائح ديال النفايات تعتبر اضافه نوعية للمدينة. اذا غادي نحاولوا نسترقوا واحد الاشارة فصل الصيف، فصل الصيف لان كيكون تراكم النفايات يعني مع المدينة كتكون يعني كتعرف الحركة في الزوار. زعما واش الاسطول كافي للحاجيات؟ بالنسبة للفتره الصيفيه، الاسطول هو كافي، وكيف ما قلت اننا غنحاولوا ما امكن نعززوا حتى في العنصر البشري 50 ديال العنصر باش نحاولوا ما امكن ان جميع النجاعه ديال التدخلات ديالنا كتكون مزيانه. و bien sûr باش نحاولوا ما امكن ان ننجحوا هاد الصفقة هذا وننجحوا التدبير المفوض، فخاص ضروري ان تكون تكاتف سواء المجتمع المدني، سلطات محليه او منتخبات. هذا الشيء. غير بالنسبة لواحد القضيه، بالنسبة للاليات، واش غادي يتم يعني التعزيز باليات جديدة من غير هذه الاليات اللي كاينه؟ لا، بالنسبة للاليات فان كيف ما الاستثمار اللي كيكون استثمار على السنة الاولى، هادو هما الاليات اللي كيكونوا عندنا، وعلى الافق كنحاولوا ما امكن كنشدوا في la comptabilisation كيف ما. استاذ.